Salam alaikum. Commençons la deuxième partie. Alors, la deuxième partie, ce qui concerne le deuxième exercice. Cet exercice, il dit un faisceau éclaire une cathode d'une cellule photoélectrique. Le seuil de cette cathode, pardon, au césium vaut la fraction, la fraction, comme on a pas mal de fois la fraction, c'est la fréquence. La fréquence seuil, 4,54, 10 puissance 14 Hz. Le rendement quantique vaut R égale à 0,05. شنو هذا le rendement tout simplement باش ما نحمقوش راسنا. Le rendement quantique هو le nombre ديال les photons efficaces. يعني les photons اللي كياراشيو les électrons. انا كنضويو la plaque métallique. كاينين des électrons ماشي كاع ماشي كاع les photons اللي غادي نضويو بهم اللي غنأكليريو بهم غادي يحيدوا لينا les électrons. كاين un nombre efficace كيحيد لينا les électrons. Ok, le nombre total اللي كيطيح في لا كاثود. Donc le rendement شنو هو ديك le nombre ديال les électrons ديال les photons pardon incidents على le nombre ديال les photons total. باش نزيد نفسر احنا نكتبوا هذه باش ما نحمقوش راسنا. Alors في l'exercice 2 عندنا R داك le rendement اللي عطاونا 0,05 ما هو الا le nombre ديال les photons qui arrachent les électrons divisé par le nombre des photons total. La première question, tout d'abord, on va les données. On a UAC, la tension aux bornes de A et C, c'est la tension au point A moins la tension au point C. Donner l'allure caractéristique, c'est I en fonction de UAC. Il y a la tension, l'intensité en fonction de la tension. Bien. Alors, il est dit maintenant un diagramme comme ça. خاصنا غير نريزوني ولحقاش هادشي غادي يكون غير ابروكسيماتيف اوكي. الوغ ملي كنأكليريو اون بلاك ميتاليك ب اون لوميير انسيدونت اللي عندها ديجا ال ديباس لو سوي باش تكون عندي ليفي فوتو الكتريك لانتونسيتي ديال لو كورون الكتريك غتبقى غادي تطلع اون فور اي ميزور كتطلع معاها حتى لا طونسيون غادي توصل لواحد الوقيته سي سكون ابل لا ساتوراسيون ما غيبقاش يتزاد عندي في لانتونسيتي غادي تبقى حابسه غتولي كونستونت. باغ كونطخ لا طونسيون غتبقى غاديه وتزاد ولكن قبل من هادشي كاينه اون بتيت غومارك كنلاحظ بلي لا طونسيون داغي ولا لو بوتونسيال داغي كيكون نيجاتيف. الا شفتو في ليكزارسيس اللي قبل راه درنا او 0 كتساوي موان 0 فيرغول جو بونس 94 فولت يعني خرجتنا اون فالور كي نيجاتيف. الا خدينا هاد لاكس هو لاكس ديال او وهاد لاكس pardon هو لاكس ديال لي اي بيان سور هذا اون امبير وهذا اون فولت غادي نلاحظ بلي لالور كتبدا من اون فالور نيجاتيف ديال لا طونسيون سي سكون ابل لو بوتونسيال داري او 0 دونك وغتبقى غادي وتطلع دون مانيير بارابوليك حتى توصل لون فالور دو ساتوراسيون من بعد غادي تبقى كونستانت. بيان دونك هاد لا فالور غادي اللي رسمت لا طونجونت عليها غادي تعطيني اون فالور سكون ابل اي efficace ou bien I de saturation. L'intensité ديال التشبع. Bien I, c'est ça. Alors c'est ça l'allure. هما شنو بغاوك تفهم من هذه اللي حطوها لك في الكونترول تعرف باللي راه E 0 c'est une valeur négative donc خاصك تبداها قبل من الزيرو وما تنساش انها غتوصل لواحد الحد سي سكون ابل l'intensité de saturation وتحبس وديرها حتى هي. دونك لي دو كاركتيرستيك المهمين او بيان لي 3 هو هادي ولا لور اللي دايره بحال هكا. بيان دونك لا دوزيام كيسيون il faut se concentrer un peu sur la deuxième question. Calculer le travail d'extraction W0 en électronvolts et la vitesse d'un électron sortant de la cathode si la longueur d'onde du rayonnement émise est 500 nanomètres. Alors هنايا عطاونا نخدمو ب 500 nanomètres. Bien. Alors, tout d'abord, la deuxième question, j'espère انها كتبان. Oui, راهي كتبان. عندك كتعرف بلي W0 كتساوي H نو 0 غير هنايا سماوها لنا نو سماوها لنا F0 باش ما نكونوش كنحفظوا نو سماوها F0 سي لا فريكونس سوي.
égale. Donc c'est 3 fois 10 à la puissance moins 19. Il a عقلتو راه هادي c'est quasiment la même fréquence puisque كنخدموا بلا même photocathode خدمنا فيها في l'exercice 1 وحتى في l'exercice 2. منين تقدر تجيني هاد لا ريلاسيون ساهله عوض غير هادي عوض هادي بهاد لا فالور هادي وعوض اش بلا فالور ديال لا كونستانت بلانك فوالا لا هي هادي غادي تعطيك هاد لا فالور هادي غير هنا نرد البال غتعطيها ليا اون جول جو دوا لا كونفيرتير اون 1,88 الكترون فولت لي كونفيرسيون راهم ساهلين غتعطيها لك اون جول غتقسمها على 1.6 10 أس ناقص 19 قبيله خديتها انا 1.9 لحقاش ماجوريت قلت لكم قبيله انني ارونديت هنا ما ارونديتش حطيتها نيجان بيان لا دوزيام كيسيون قال لك عطيني لا فيتاس ديال واحد الالكترون اللي خارج من هاد لا فوتوكاثود اش كنعرفوا اون سي كو او سي كتساوي لينيرجي ديال ان فوتون يعني غاما موان لو ترافاي ديكستراكسيون لينيرجي ديال ان فوتون هما عاطينا لا كونستانت بلانك ديجا ولكن عاطينا نو فين عاطينها لنا في ديك اش سي سور لامدا عاطينك لا لونغور دوند ها هي قال لك اودي راه كنأكليريو بواحد لامدا كتساوي 500 نانومتر دونك ملي كيعطيك لامدا راه كيعطيك لينيرجي لحقاش اش سي اون كونستانت الا عطاك لامدا عطاك لا فريكونس يعني عطاك لينيرجي الوغ غادي موان دبليو 0 ونحسبوا اش سي sur lambda moins 1,28 انا غناخذها اون جول جو بريفير وهذه ننصحكم جميع الطلبه يبقاو يديروها هانتوما تصنتوا الا جاب الله شي نهار وكنتي عارف شنو هي لونيتي اللي خاص يخرج لك بها داكشي اللي كتحسب سوبوزون كتحسب اون فيتاس لا فيتاس في لو سيستيم انترناسيونال هي ان متر بار سكوند ولكن عندك بزاف ديال لي زونيتي عندك جول فولت الى اخره الا حولتي كلشي للسيستم انترناسيونال ما تسوق حتى شي حاجه اخرى من بعد في لي كونفيرسيون غادي تخرج لك النتيجه صحيحه بحال دابا هنا رديتها اون جول ملي غنجي لهنا ما غنحولش الالكترون فولت غنخليها اون جول دونك الا حسبت هذه اش انا ندير لابليكاسيون نوميريك 6.62 10 أس ناقص 34 لحقاش كتعطى بالمتر كاري كيلوغرام بار سكوند اللي هو شنو اللي هو الجول بار سكوند alors هذه جول بار سكوند نقسمها نضربها باردون في 3 10 puissance 8 ها هي en متر وغنقسمها على لامدا اللي هي 500 نانومتر غادي نضربها في 10 puissance moins 9 متفقين وما ننساش موان لا فالور ديال دبليو 0 هذه غير ما كفاتنيش بلاصه باش نعاود نكتبها كتبت دبليو 0 alors الا درنا ان بتي كالكول اون ابليكون سا غادي تخرج لينا لا فالور ديال الانرجي تل انا غنخليها بحال هكا غادي نجي نقول واحد القضيه هادشي اللي كنحسب فيه انا سميتو او سي اللي كتساوي 1 دومي ام في او كاري نيس با دونك غادي نخلي هاد لا فالور لهنا وهادشي كامل غادي نعوض به دونك غادي تولي عندي في او كاري ايغال في باردون سي لا راسين دو كوا دو 2 او سي سور ام او هادشي اللي غيخرج ليا هنا الا درت ان كالكول يا كالكولاتريس باش ما نضيعش الوقت ديال الفيديو غتعوضوا به هنا وهذه غادي تعوضوها ب 9.1 كيلوغرام 10 بيسونس باردون 9.1 10 على بيسونس موان 31 كيلوغرام غادي تجيكم لا فالور تقريبا لا فالور ديال لا فيتاس هي 4,62 fois 10 puissance 5 mètres par seconde. Bien, j'ai dit déjà بلي هاد لي زابليكاسيون اللي كندير انا في الورقه غير جيكسبليك راه غادي تلقاو هادشي كامل ان شاء الله عندكم ان شاء الله بحول الله وقوته كوريجي في ان بي دي اف فيه لا سيري الاولى وفيه لا كوريكسيون ديالها متفقين ليكزارسيس ديال لي في كونطون غنلوح لا كوريكسيون ديالو حتى نشرحو من بعد في لا troisième فيديو ان شاء الله. Alors la dernière question, calculer la vitesse d'un électron lorsqu'il atteint l'anode si U égale à 100 volts. Alors, il faut faire extrêmement attention. Le travail appliqué في الحالة هو E fois E. يعني هو la charge fois le potentiel.
l'énergie cinétique totale de l'électron lorsqu'il atteint l'anode, غتكون هي l'énergie ديالو اللي كيتم منها الكاثود puisque l'énergie كتكون conservée. Alors في هذه الحالة la cathode غادي تولي عندها plus d'énergie grâce à la tension accélératrice, c'est-à-dire ملي كنطبقوا واحد la variation ديال la tension DDP, différence de potentiel على un électron. اش كيطرا كيتمشى d'ailleurs la définition ديال un électron volt هي l'énergie nécessaire de donner à un électron pour le faire bouger ou normalement pour le faire accélérer. هذا هو المعنى ديالها. دونك هنايا اللي نعقل عليه غادي ندير في البال ديالي ان l'énergie ديال الكاثود moins l'énergie ديال l'anode غتساوي tout simplement E fois E. E, pardon. Alors, troisième question. EC moins E نسميو هذه EC ديال l'anode ECA moins EC ديال الكاثود ECC. شحال غتكون كتساوي هي la charge fois le potentiel d'arrêt. شنو هو le potentiel d'arrêt tout simplement الا كنا كنعرفوا هذه إلا عقلتوا عليها في l'équation ديال أينشتاين بلانك قلنا H nœud égale à W plus E fois E. E fois E شنو تكون كتساوي l'énergie ديال un photon moins W d'extraction, c'est-à-dire أن هذه كتساوي H nœud moins le W d'extraction. ونحسبوها وما نساوش أن هذه plus c'est ça plus سي سا. دابا نحول هذه لهنا غادي تجيني ان لينيرجي ديال لا كاثود لينيرجي سينيتيك باردون ديال الالكترون في لانود هي لينيرجي نديو هذه لهاد الجهه في الكاثود سي سي بلس لين اش نو موان دبليو d'extraction. Alors là il faut faire extrêmement attention puisque هاد la valeur كامله الى عوضتي بها غتلقاها كتساوي 1,6 10 puissance moins 17 joule. Bien, donc l'énergie tout simplement cinétique هي 1 demi mv au carré, يعني هذه هي 1 demi mv ديال l'anode au carré كتساوي 1 demi mv ديال le cathode plus H nœud moins W0, c'est-à-dire plus E fois E. نخليو هذه دابا بغينا نحسبوا حنا هذه في ديجا هادشي كامل شحال كيساوي 1,6 كيف قلنا 10 puissance moins 17 جول. خليناها اون جول باش تعطينا لا فيتاس en mètres par seconde. دونك الفيتاس او كاري ديال لانود غادي تمشي للكاري مع لا راسين وغادي نكتبوها هي 2 لينيرجي سينيتيك ديال لانود divisé par la masse de l'électron. Il a حسبنا en application numérique غادي نلقاوها هي 5,9 fois 10 à la puissance 6 mètres par seconde. Alors voilà. Résumé لهادشي اللي قلنا في لا فيديو الاولى في لا بروميير بارتي اي لا دوزيام بارتي. انا نحاول ما امكن نصاوب هادشي في اون بلاي ليست باش هكذا ما تلفوش لقيتكم داخلين كتبقشوا في لاشين ياك. البلان كامل داير على هاد لا ريلاسيون هادي H nœud كتساوي H nœud 0 plus EC اللي هي W d'extraction plus MV au carré sur 2. ردوا البال لأن إلا كان الإلكترون نون ريلاتيفيست عندك الحق تستعمل هادي، سينون كتستعمل واحد لا فيرسيون واحدة أخرى جيمغي بيان أننا نطرقوا لها في لافي كونطون ولا W d'extraction plus la charge fois le potentiel d'arrêt en valeur absolue. ما ننساش واحد القضيه اخرى وهي ان نو كتساوي سي سور لومدا ولي زونيتي اللي تيتسركلوا هنايا في هاد ليكزارسيس ولا في لي في فوتو الكتريك اللي تابعين السيستم انترناسيونال بيان سور هما الجول سكوند المتر. نردوا البال هادو بزاف. بيان دونك جو ريميرسي وحتى نتلاقى بكم ان شاء الله في لا فيديو الجايه اللي غادي نديروها على لي في كونطون واللي غادي نشرحو باغ ديتاي بويسكو كيجي بزاف ديال الناس كيجيو لي في كونطون صعيب لحقاش مخشيه فيه لا ريلاتيفيتي ريسترانت
مع لا ميكانيك كونتيك في ليكواسيون ديال ديراك، ماشي مشكل. دونك غادي نحاول ما امكن نبوستي هذا في هاد لي دو جور اللي جايين باش يبقى لنا الوقت نابورديو ديريكتومون الاخر ليكواسيون ديال شرودينغر ونديرو لي ديمونستراسيون ديالها ونديرو لي كا ديال لي بي كاري بوتونسييل كو سو سوا انفيني مارس بوتونسييل بارير بوتونسييل ليفي تونيل انسي دو سويت لو كوفيسيون دو ترانسميسيون باش هكذا نفوتوا لحاجه اخرى وهي لو فورماليزم ماتيماتيك ديال لا ميكانيك كونتيك اللي غادي تحتاجوه بيان سور من الاس 5 وانتم طالعين. دونك شكرا بزاف، حاولوا تبارطاجيو مع بعضياتكم لي فيديو اللي يقدر انه يتيليشارجيو له في فيسبوك، ماشي مشكل، ماشي مشكل انكم تانديكيو لا شين ولا لا، المهم هو ان كل شيء يستافد. شكرا بزاف، رمضان مبارك سعيد والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ما تنساوش باللي راه غادي نحط لكم هادشي كامل اللي درت في لا ديسكريبسيون.